يكذاب موصل السهر نيال سهراتك بصفحاتك الصفرة صفحة مثل سهرة مع الشلال نص اختفت تنورة الخضرة وصفحة مثل سهرة مرة بخيال شجرة وعليها نعسة الشجرة وصفحة مثل سهرة مع الخيال الجاي نسيم وزهرته مهرة وصفحة مثل سهرة عنب مع شال شال الحرم من الزنبقة العصرة ويلي انشال بيسحب المنشال ونصرة بيسحب خلفها نصرة هيك سهر موسى بيجي عالبال مثل النيدي عبال شي سهرة من هيك سهرة تقتطل عضوال لحقوا سنين المجد والشهرة للصبح سبح باعز وبيسال ولليل مسى نجمة الزهرة دوما يا موسى الشاعر السيال عأول الصهرة قمر بيفوض بيطلع فجر من آخر الصهرة وموسى وضليع وموسى وضليع اتحفلت الأقطار لما التقينا يا ثماني قبلوا حسب حساب خصم كثير لكن لموسى حسبت قلب حساب موسى وطبيع بحفلة الأبطار لما التقينا يا ثماني آب قبلوا حسب حساب خصمي كثير لكن لموسى حسبت قلب حساب احكي أنا وحالي الخصم جبير والسيف موسى والليالي رقاب وأصعب هزيمة شاعر التصوير من هزيمة جيش أو قطراب لك بلشت احمل ريشتي بكير لون الورد وشهوي العناء بلشت احمل ريشتي بكير لون الورد وشهوي العناء وجيب القصيدي وعزتي بالتحبير وقلوا لموسى أجمل التنجان ولك دوبتني شهرين بالتفكير سرسبتني أكبر من السرساب ما كنت إلا نوم عم بيطير وإلا قلق عم غط على الأهداب وبعد العذاب بأصعب مشاوير اطلعنا كرامي ما طلعنا شياب اطلعنا زنادق والربيع سرير اطلعنا قصايد والخلود كتاب وفي ناس بيفوتوا بشغل صغير اصحاب تيفلوا عدا من الباب لكن انا وموسى بفخر كبير تبنا عدا طلعنا سوا اصحاب لك موسى وطبيع اتحفلت الاقطاب لما التقينا يا ثاني اب قبلوا حسبت حساب خصمي كثير لكن لموسى حسبت قلب حساب احكي انا وحالي الخصم شبير والسيف موسى والليالي رقاب واصعب هزيمة شاعر التصوير من هزيمة عرش فوق التراب بلشت احمل ريشتي بكير لون الورد وشهون العناب وجيب القصيدة وعزي بالتعبير وقلوا لموسى اجمل ابتنجاب دوبتني شهرين بالتفكير سرسبتني اكثر من السرساب ما كنت الا نوم عم بطير والا قلق عم غط على الاهداب وبعد العذاب باصعب مشاوير طلعنا كرامي ما طلعنا اشياب طلعنا زنابق والربيع سرير طلعنا قصايد والخلود كتاب في ناس بيفوتوا بشغل صغير اصحاب تيفلوا عدا من الباب لكن انا وموسى بفخر كبير فتنا عدا طلعنا سوا اصحاب واصحاب رح منضل مهما يصير وقراب قرب النبع للمزراب وانتو يا ناس الحب والتقدير خليكم الاحباب للشاعر الشاعر ما بيغني بلا احباب والسلام وقعت قبلك بالويل كتاب وكان الحضور كلمتك معجب وكلمتني وحكيت عن اسباب حمل التباري وفي إلي مطلب
النعمة بتقول حساب ألف حساب غير اللي يفهم ما بيتحسب. وما تقول انك عشت على السرداب النفل بحجمك ما بيتسجى. النعمة بتقول حساب ألف حساب غير اللي بيفهم ما بيتحسب. وما تقول انك عشت على السرداب النسل بحجمك ما بيتسجل. انت اللي قلت عن حقل الاخطار رغم الحروب وعظمه الموتى طلعنا كرامي ما طلعنا زياد. بدلنا كهيب خمرنا الابيض احفظنا كرامي منبر الاعجاب من جرح ضفر القرش والمكسب وحيث نبرع الشعار والكتاب بتتقطم جروح الغنى والفقر وجرح الكرامي ما بيتقطم. بتخيلك قاعد ورا المجهول بكتاب كذبت الدنيا طالع مثل كأنك من كرم ايلول عنقود من تم الفجر طالع. من هون عنك يا طبيع القول وعن شعرك وعن حسنها الطالع يا ما اتاه الفار شك الدول وبعض ضريع الحلقه وخالع. يا ما اتاه الفار شك الدول وبعض ضريع الحلقه وخالع بيلبق لك المطرح لك عطول بس مش من هلا وطالع من قبل 16 سنه وطالع. كنا وقت كذب السياسي كان يستخدم المجموع للمفرد غطة الانسان مثل القمر يطلع عبد اسود. واليوم لما مثلوا الاديان معروف متري بطرس احمد وقفت وصرخت منطق الوجدان لاهل الجبل والدين الموحد هيدي شهاده عن شعب لبنان انما توحد الحب السياسيين بحب البلد في ضل يتوحد.